دي بقى ما فيش كلام كتير يوصف طعمها، أكلة المستعجلين اللي في حلة واحدة تنفع لجوع آخر الليل، فظيعة جميلة جدًا، هتنبهروا بجمالها لما تجربوها، بجد خطيرة، وهي المبكبكة اللي بالكفتة اللي مش هتبطلوا تعملوها من كتر جمالها وحلاوتها وطعمها اللي يجنن. تعالوا يلا أما أوريكوا أنا عملتها ازاي. جبت حلة على النار، نزلت بشوية من الزيت وسبته لغاية لما سخن معايا، ونزلت بربع كيلو من الكفتة، كورتها بالشكل ده كده، وطبعا انتوا ممكن تنزلوا بربع كيلو بنص كيلو، يعني أي كمية متوفرة عندك أو أي كمية انتوا حابين تنزلوا بيها، وهتشوحيها كده تشويحة حلوة مع الزيت، وهتسيبيها لغاية لما تتحمر معاكي من فوق ومن تحت، وهتقومي نازلة عليها ببصلاية متقطعة إلى مكعبات صغيرة جدا، وهتشوحي البصل لغاية لما يدبل معاكي تماما، أو لغاية لما يديكي لون أصفر كده فاتح زي ما انتوا هتشوفوا كده دلوقتي. بس أهم حاجة التقليب المستمر علشان البصل ما يتحرقش معاكوا. ولما توصلوا للون الجميل ده كده للبصل، هتنزلوا بنص معلقة من التوم المفروم، وهتشوحي كده التوم لغاية لما تشمي ريحة التوم. وعلى فكرة التوم ده اللي كنت مخزناه معاكم من أول السنة، بسم الله ما شاء الله عليه، لسه محتفظ بلونه الجميل وكأنه لسه فريش بالظبط. ادخلوا على الصفحة حالا وشوفوا الطريقة علشان بجد هتعتمدوها دايما. وقمت جايبة 4 قرون من الشطة الحمراء اللي كنت عاملاها معاكم على القناة، بجد فظيعة وما اقدرش استغنى عنها خالص، بتخلي طعم الأكل في حتة تانية خالص. أي أكل بعمله بحطله كده قرنين من الفلفل الأحمر ده، بيودي طعمه في حتة تانية خالص. ولو عايزين تعرفوا طريقته بالتفصيل ادخلوا حالا على الصفحة وانتوا هتشوفوها وهتنبهروا بجماله. ولما نشوح كده الكلام ده كله مع بعض، هننزل بعصير الطماطم، طبعا دي طماطم فريش ضربها في الخلاط نزلت بيها، بس انا دايما بحب لما اجي اعمل مكرونه لازم اصفي كده الطماطم علشان اتخلص من كل البذور اللي بتكون موجوده فيها وكل القشر بتاع الطماطم. زي ما انتوا شايفين كده انا هصفيها كويس، والبذور والقشر اللي بيتبقى كده في المصفى طبعا احنا بنرميه. وعلى فكره افضل بكتير ان انتوا تصفوا كده الطماطم، المكرونه بتبقى طعمها في حته تانية خالص. وزي ما انتوا شايفين كده انا صفيت الطماطم لما بقت ناعمه معايا بالجمال والحلاوه دي كلها، هقلبها كده تقليبه بسيطه وهنزل بالملح. طبعا انا بحب اضيف للمكرونه كده شويه من الكمون، دي طبعا دي حاجه ترجع لكم انتوا، شويه من الفلفل الاسود. وهنقلب بقى المكونات دي كلها مع بعض وهنسيبها لغايه لما تغلي معانا. وتعالوا بقى نضيف الحاجه اللي بتخلي طعمها في حته تانية خالص، بجد ما اقدرش استغنى عنها خالص. بضيف 3 مكعبات من المرقه او معلقه كبيره مليانه من المرقه الفوريه، بتخلي طعم المكرونه في حته تانية خالص بجد. وهنقلبها كده تقليبة بسيطة وبعد كده هنسيبها لغاية لما الطماطم كده تتسبك معانا وتبقى بالجمال والحلاوة دي كلها. وبكده الصلصة بتاعتنا الجميلة بقت جاهزة معانا، هننزل عليها بالمية، طبعا كمية المية المناسبة على قد المكرونة اللي انت هتعمليها، وهتسيبيها لغاية لما تغلي. وبعد الغليان هتنزلي بنوع المكرونة اللي انت حابة تعمليه. وزي ما انتوا شايفين كده انا نزلت بالمكرونة الصغيرة دي، طبعا بيكون طعمها في حتة تانية خالص، وبتكون كده متشربة بالصلصة، بجد بتكون طعمها فظيع. وهنقلبها كده تقليبة بسيطة علشان زي ما احنا عارفين المكرونة بتنزل نسبة من النشا وعلشان ما تلزقش كده في بعض. وهنسيبها لغاية لما تغلي معانا، وبعد الغليان هنرجع نقلبها تاني علشان زي ما قلت لكم ما تلزقش كده في بعض وتتعجن. فدي خطوة مهمة، اهم حاجة تقلبوها، وبعد ما تقلبوها تغطوا عليها وهتسيبوها على درجة حرارة هادية لغاية لما تستوي معاكم وتبقى بالجمال والحلاوة دي كلها. وبكده المكرونة بتاعتنا اللذيذة بقت جاهزة معانا، وزي ما انتوا شايفين كده انا بحب اسيب كده الصوص الاحمر بتاعها الجميل ده كده فيها، طبعا مع المكرونة بيخلي طعمها في حتة تانية خالص. لما تاخدي كده معلقة من المكرونة كده وعليها شوية من الصلصة، بجد فظيعة. وعلشان تخلي فيها الصوص الأحمر الجميل بتاعها كده، أول ما تغلي اتهدى عليها النار خالص وتسيبيها لغاية لما تستوي معاكي وتبقى بالجمال والحلاوة دي كلها. وبكده هتاكلي أحلى مكرونة بجد فظيعة. وعلى فكرة انت ممكن تعمليها بالفراخ بالسجق بنفس الطريقة دي، هتطلع معاكي بسم الله ما شاء الله عليها في منتهى الجمال والحلاوة. وعلى فكرة كمان انت ممكن تعمليها من غير أي حاجة خالص، يعني من غير كفتة ولا فراخ ولا سجق، وبيطلع طعمها في حتة تانية خالص. أنا دايمًا باعملها كده من غير حاجة، بسم الله ما شاء الله عليها، طعمها بيكون لذيذ جدًا. أنا عايزاكم بقى تجربوها علشان بجد هتعتمدوا الوصفة ومش هتبطلوا تعملوها. وبألف هنا ليكم، وشكرًا جدًا على المتابعة، وما تنسوش بقى اللايكات والاشتراكات الجميلة اللي بتفرحني علشان أقدر أكمل معاكم وأقدر أستمر وأنزل لكم وصفات أحلى وأحلى. وما تنسوش بقى تدخلوا على الصفحة وتشوفوا الوصفات الجميلة اللي أنا عاملاها معاكم، وصفات سهلة جدًا وبسيطة على قد الإيد، وإن شاء الله تعجبكم. واستنونا مع وصفة جديدة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.